السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إليكم أهم أخبار هذا اليوم. صار في استطاعة المهاجم نور الغازي اللعب مستقبلا لمنتخب المغرب رغم أنه كان قد لعب بقميص منتخب هولندا مباراة سابقا، ويمكن لأنور الغازي حمل قميص المنتخب المغربي بفضل مقترح تقدمت بعدة جامعات وطنية للاتحاد الدولي للعبة الفيفا بشأن تعديل قانون اختيار اللاعبين لمنتخبات ثانية يسعون إلى حمل قميصها مستقبلا بعدما صار متعذرا عليه اللعب لمنتخبات بلدانهم الأصلية. ويحتمل أن يتبنى الفيفا في مؤتمره السنوي في شتنبر المقبل في زيورخ هذا المقترح الذي سيسمح للاعبين بحمل قميص منتخب ثاني بشرط أن لا يكون قد لعب أكثر من مباراة رسمية مع المنتخب الأول وهو تحت 21 سنة. وينطبق هذا المعطى على المهاجم أنور الغازي لاعب نادي أستون فيلا الإنجليزي. يشار إلى أن اللاعب كان قد وعد المدرب السابق للمنتخب المغربي بدو الزكي باللعب للمنتخب قبل أن يقرر اختياره المنتخب الهولندي. وفي نفس السياق بإمكان منير الحدادي مهاجم نادي إشبيلية كما قلنا اختيار المنتخب المغربي مستقبلا إن تم الموافقة على هذا القرار مستقبلا. ذكر موقع فوتوماكا التركي أن منير المحمدي المطلوب من عدة أندية في تركيا وبالقسم الثاني الإسباني يضغط على إدارة فريق مالاغا للسماح له بالانتقال إلى الفريق الأسود والأبيض بشكتاش التركي. ويبحث بشكتاش عن حارس مرمى متمرس للانضمام إلى الفريق ليجد ضالته في منير المحمدي حارس مالاغا البالغ من عمر 31 سنة. وشارك منير الذي سينتهي عقده مع مالاغا سنة 2021 في 38 مباراة في الدوري الإسباني الموسم المنتهي وتلقى 29 هدف ليفوز بجائزة زامورا كأفضل حارس بالسيغوندا. نشر المغربي المهدي بن عطية رسالة خاصة عبر صفحته الشخصية على موقع انستغرام بخصوص الانتقادات التي تلقاها بخصوص تهنئة كربي نصيري وبونو وقص صورة منير الحدادي، حيث قال اللاعب: هنأت نصيري وبونو لأنهم دافعوا عن المنتخب المغربي معي، فهاجمني البعض لأنني قطعت صورة، كفى بحثا عن التفرقة، لقد هنأت مغربيين مثلي لاعبا معي في المنتخب، الباقي ليس من شأني. Assalamu alaikum à tous. Là, on a 2-3 jours off. Mais on prendra le temps de parler un peu de vos derniers messages là. Vous êtes vraiment incroyables. Hein. Vous êtes incroyables. Même féliciter deux petits frères qui remportent l'Europa League. Des mecs avec qui on a grandi, on a joué, je les ai vus arriver en sélection, jeunes, remplaçants, ils ont gagné leur place, machallah. Je parle évidemment de Nessiri et Bono. On leur fait un petit message pour féliciter, mais vous trouvez le moyen de parler encore. Eh ouais, mais t'as enlevé. Donc ça doit être ça alors. Ah, ça doit être ça, je dois être raciste moi. Arrêtez de diviser, arrêtez de vous diviser. Putain, mais je sais pas moi, allez, je sais pas moi, sortez vos enfants au parc, allez travailler, allez, faites un peu de lecture, j'en sais rien moi. Pourquoi vous voulez toujours vous diviser? Je vais féliciter qui moi? Je félicite deux joueurs, deux Marocains, deux joueurs de l'équipe nationale qui ont défendu comme moi le maillot ensemble de nombreuses années. Je les vois champions, je me fais un message. Le reste n'est pas mon problème. Qu'est-ce que vous voulez encore chercher comme polémique? Putain, arrêtez. Franchement, c'est triste. Mais vous êtes forts quand même. Franchement, vous êtes forts. Parce que vraiment, quoi qu'on fasse, vous allez toujours chercher à dire, à redire. Sur ce, je suis en week-end. Gardez la pêche. في أعقاب الجدل الذي أثير حول منير الحدادي في الأيام القليلة الماضية ما بين الاجتماع المرتقب وإمكانية تعديل قوانين داخل الفيفا تسمح للحدادي باللعب للمنتخب المغربي مستقبلا وبين حمله لشعار المنتخب المغربي في احتفالات إشبيلية الإسباني بمناسبة تتويجه باللقب الأوروبي، نقل مصدر سكانير الكرة أول رد فعل لمدرب المنتخب المغربي وحيد خليلوزيتش الذي قال: أعرف بأن منير يريد اللعب مع منتخب المغرب، لذلك حاول إظهار تشبثه بوطنه الأصلي
في نهاية الدوري الأوروبي من خلال الاحتفال مع بونوان سيري. شخصيا لا يمكن أن أظهر أي ردة فعل بخصوص موضوع اللاعب الحدادي، فقضيته صعبة ولم تحسن فيها الفيفا بعد، لذلك لا نضيع الكثير من الوقت في أشياء ليست موثوقة. هناك عمل كثير ينتظرنا داخل الجهاز التدريبي ولاعبون كثر يجب مراقبتهم. يذكر أن الحدادي لعب سابقا في سنة 2014 مباراة رسمية مع إسبانيا لم تتعدى مشاركته 20 دقيقة، منعته لحدود الساعة من المشاركة مع المنتخب المغربي. يذكر أن الحدادي لعب سابقا في سنة 2014 مباراة رسمية مع إسبانيا لم تتعدى مشاركته 20 دقيقة، منعته لحدود الساعة من المشاركة مع المنتخب المغربي، حيث يرغب اللاعب بالعدول عن قراره الخاطئ. شهدت الملاعب الفرنسية يوم الأحد اكتشاف لاعب مغربي جديد، والحديث هنا عن مهدي الشهيري صاحب 24 سنة جناح نادي ستراسبورغ، وانهزم فريقه أمام مضيف لوريون ب3-1 برسم الجولة الأولى من الدوري الفرنسي في موسمه الجديد، في مباراة عرفت أول ظهور للمغربي الأصل مهدي الشهيري. وكان اللاعب متألقا في المباراة حيث سجل أول أهداف الفريق بعد مرور 20 دقيقة على صافرة البداية، إلا أن فريقه فشل في الحفاظ على تقدمه ليخرج ستراسبورغ منهزما، إلا أن مهدي نال عبارة إشادة بحسب المردود الذي قدمه، علما أن موقع الأرقام والإحصائيات سوسكورد منحه معدل 7.3 كثاني أفضل لاعب في المواجهة. وكان مهدي الشهيري قد انضم لفريق ستراسبورغ في يناير من عام 2020 قادما من ريد ستار الفرنسي بعقد يمتد ل4 مواسم ونصف، وقرر ستراسبورغ أن يعيره للفريق الباريزي ريد ستار إلى غاية نهاية الموسم الماضي. أسدل الستار مساء يوم الأحد على مسابقة دوري أبطال أوروبا في موسمها 2019-2020 بتتويج الفريق البافاري بايرن ميونخ بطلا لهذه النسخة بعد فوزه في مباراة النهاية على باريس سان جيرمان الفرنسي ب2-0. وجاء النجم المغربي حكيم زياش المنتقل لنادي تشيلسي الإنجليزي في المركز الثالث لأكثر اللاعبين صناعة للأهداف هذا الموسم، حيث قدم 5 تمريرات حاسمة بفارق تمريرة واحدة عن صاحبي الصدارة أنخيل دي ماريا وليفاندوفسكي، حيث صنع كل واحد منهما 6 أهداف. وتألق زياش في الموسم المنقضي بقميص اياكس امستردام، إلا أن الفريق ودع المسابقة من دوري المجموعات وسجل هدفين وقدم 5 تمريرات حاسمة من أصل 6 مباريات لعبها. صرح روبنتي لشبكة ONDM حول تمثيله للمنتخب المغربي: إذا تلقيت الدعوة من طرف المنتخب المغربي سأكون فخورا جدا وسعيدا بالالتحاق ببلدي، فأنا من مدينة الدار البيضاء والمنتخب المغربي مهم جدا بالنسبة لي. ما زاد حبي للمنتخب هو مشاركته في مونديال روسيا.